الزول مرحبا يسوان مرحبا سوق هذوك يدي تبان ذي ربعة عف la voix ينو parce que la voix ينو يومين كي تروح الكل. سمحتي ما الا كرا وديفان على ميح الصوتيو معنا. المهم la vidéo بوستاكيا الشبع حتى الدار ثاقيا. ان شاء الله يا ربي اتفدموك وتسيزديام خاطرني تسعة الدار ما شاء الله. قيميت كانت ولا ونديني جاكون دي ثلويت، جاكون دي لهنا، جاكون دي الخير. الله فيديو دي هدونا ان شاء الله ما يبغى.